سعيدة يا أستاذ فؤاد، أهلا وسهلا. انا عايزه افهم انت سايب الشغل وقاعد تتفرج على ايه؟ مش عارف والله انا بتفرج على ايه. بصي، هو ده فيلم عن استوديو مصر. مين الابطال؟ لا، ده ملوش ابطال، مفيش ممثلين بقى والجو ده، وحاجه كده زي لقاءات مع نجوم الزمن الجميل. وده يبقى اسمه ايه ده بقى ان شاء الله؟ فيلم. لا ما تعصبنيش، فيلم يعني ممثلين، ممثلين يعني فيلم. اسمه فيلم وثائقي. قلت لها والله. الوقت يلي أنا دخلت فيه على صناعة الأفلام كان في تطور كبير بمجال صناعة الأفلام بالأردن. يعني كان بوقتها في فرص للتدريب، فرص للعمل. أستاذ الكتابة بوقتها كان عم بيحكي لنا إنه أول شيء لما نبلش نكتب قصص، كل واحد يحكي عن القصص اللي بيعرفها، يلي جاي من بيئته ومن عالمه الصغير، وهذا الشيء بيخلي هاي القصص تكون حقيقية وصادقة. قصة عناصرها هي شخصية ومكان وزمان. مرات بنبلش الكتابة من شخصية، مرات بنبلش الكتابة من مكان أو زمان معين. أنا شخصياً بحب أبلش من الكاركترز، من الشخصيات. بحس إنه نحن كمشاهدين نرتبط أول شيء مع الشخصية. احنا كنا عايزين نعرف الفرق ما بين الفيلم الوثائقي والفيلم الروائي. الفيلم الروائي نحن بنكتب الأحداث وبنحضر الفيلم على هذا الأساس. بالفيلم الوثائقي نحن بنحاول نتبع موضوع معين وشخصيات حقيقية موجودة في الواقع. مش ضروري نكون عارفين لوين رح تاخدنا الأحداث، بس بيكون عندنا اهتمام بأنه نسأل أسئلة ونستكشف الأحداث ونلحقها لحد ما نوصل لشيء له علاقة بالواقع أو بالحقيقة. الأفلام الروائية بيكون في منها الرومانسي والكوميدي والبوليسي والإثارة. نفس الشيء الأفلام الوثائقية بيكون برضو فيها هاي الأنواع. في أنواع متعلقة بالمواضيع اللي بتحكيها هاي الأفلام، مثل مثلا الوثائقي التاريخي، الوثائقي التحقيقي، الوثائقي الشاعري، البورتريه. ايه ده؟ ازاي يعني؟ ازاي هيبقى في تنوع في الافلام الوثائقيه؟ المفروض ان احنا بننزل نصور اللي بيحصل في الواقع. لأنه بالواقع كمان مثل بالأفلام في عنا أحداث حقيقية بتصير معنا. مرات بتكون مضحكة، مرات بتكون حزينة، مرات بتكون بوليسية، مرات بتكون لها علاقة بالبيئة ولها علاقة بالتاريخ. طب انا عايز اسال سؤال، فيلم عن يهود مصر ده يعتبر نوع ايه؟ فيلم عن يهود مصر يعتبر فيلم وثائقي تاريخي. هذا النوع من الأفلام بيحكي عن أحداث صارت بالماضي وبيحاول يعني يستكشفها أو يقابل أشخاص شهدوها أو بيعرفوا عنها. فيلم عن يهود مصر مثلا بيحكي عن أبناء الطائفة اليهودية بمصر، ببلش من فترة أو زمنية سابقة لا يوصل للوقت الحالي. الأفلام الوثائقية التاريخية بتحتاج فريق عمل عادة، لأنه فيها كتير بحث في الأرشيف. مرات بيصير إعادة تمثيل بعض المشاهد اللي ممكن ينحكى عنها بالفيلم. يعني ممكن نجيب ممثلين في الفيلم الوثائقي عادي؟ ممكن. في أمثلة تانية، مثلا الأنواع التانية اللي حكيت عنهم كان في عنا الفيلم الوثائقي التحقيقي، واللي هو بيكون مخرج أو صانع الفيلم بيحاول يحقق في موضوع معين ويستكشف الحقائق وراء هذا الموضوع. مثلا في عنا فيلم الميدان لجيهان نجيم، في عنا فيلم البنات دول لتهاني راشد، في فيلم آخر رجال في حلب للسوري فراس فياض، وهو فيلم ترشح لجائزة الأوسكار في العام الماضي. ممكن تروح الأوسكار يعني لو عامل فيلم وثائقي؟ أكيد، في كاتيجوري خاصة بالأفلام الوثائقية بالأوسكارز. وفي كمان من أنواع الأفلام الوثائقية الفيلم الوثائقي الشاعري. بيتكلم عن ايه؟ عن شاعر وكده؟ أو ممكن يكون بيتقال فيه شعر مثلا؟ لا، الفيلم الوثائقي الشاعري هو فيلم بيستخدم عناصر السينما من صوت وصورة وإيقاع وموسيقى لينقل شعور معين عند صانع الفيلم. يا ريس البحر خدني معك أحسن لي أتعلم الكار قبل العار أحسن من لي. أمثلة هذا النوع من الأفلام مثلا فيلم صيد العصاري من مصر لعلي الغزولي. تحب تعرف عن أفلام وثائقية أخرى؟ يا ريت. اوكي، في عندنا الفيلم الوثائقي البورتري. ايوه. أنا عارف شو رح تقول لي. ايه؟ رح تقول لي أكيد عن رسام. خدتها من على لساني والله. صح. خطأ طبعا. فيلم وثائقي البورتريه هو فيلم بيسلط الضوء على شخصية أو عدد من الشخصيات، بيتناول جوانب من حياتهم أو حياتهم بشكل عام، الحياة الشخصية، العمل، الدراسة. ومن الأمثلة على الأفلام الوثائقية البورتريه فيلم زينة تكره الثلج لكوثر بني هنية، فيلم يا عمري لهادي زكاك من لبنان. أنا بقول عمرك 100 قديش؟ 100 ياه ولا هو
بهذا الفيلم المخرج صور سته أو التيتا على مدى سنين طويلة لحد وفاتها، ومن خلال التعريف بالشخصية وحكاياتها والمقابلات اللي عم بيعملها معها كان من ناحية عم يلقي الضوء على حياتها، بس من ناحية تانية عم يلقي الضوء على تطور الحياة وتغيرها بمدينة بيروت بلبنان. طبعاً كل هاي الأنواع اللي حكينا عنها ممكن المخرج يقرر إنه يدمج بين نوع أو نوعين، كله حسب متطلبات الشخصيات أو الأحداث يلي عم بيغطيها الفيلم. يعني ممكن نعمل نوعين في فيلم واحد؟ يعني ممكن نعمل مثلا شاعري، دراما، تحقيقي، تاريخي. أوكي، بما إنه هلأ عرفتوا شو هو الفيلم الوثائقي، أنا بحب هلأ أشوف الفيلم الوثائقي اللي رح تعملوه أنتوا. احنا كده بقى هنعمل فيلم عن ايه؟ عندك فكرة فيلم تسجيلي تاريخي؟ لقيت لك فكرة فيلم تسجيلي تاريخي تحقيقي شاعري هيكسر الدنيا. عم كرم ده أقدم واحد في الاستوديو ده. طب قومي حلقي عليه بقى. دوس سبسكرايب واعملوا شير ولايك للحلقة. دوسوا على اللينك اللي هيظهر دلوقتي قدامكم على الشاشة عشان تعرفوا تدريب حلقة النهاردة ايه. نشوفكم الحلقة الجاية. باي باي.